اكثر ترند دوخ بغداد اللي هو زورق دجله. تعالوا وياكم خلينا نشوف زورق دجله اللي هو في منطقة الشواكه، وان شاء الله راح ادليكم عليه. وصلنا يابا وصلنا. طبعا هذا المكان هو صاير على نهر دجلة في منطقة الشواكة، وقاعد يجوا شباب وعوائل من أنواع مناطق بغداد. أما التذكرة هي 6000 دينار لكل 30 دقيقة. مو قلت لكم ما يقدر يرجع، راجعوا دفع مو؟ وبيش النفر هذا ضلعي؟ حسب الوقت اكو 6 و 10. والله من وصلت لقيت هواية عالم من انواع المناطق في بغداد. ان شاء الله هسه راح ادليكم وين تفوتوا له. تقريبا والله احلى مكان ببغداد، بسيط ونص ساعة ب6000 دينار تتونس، تروح تسبح، واكو هنا يعني نجادات. 6:30. 6.